عضلة سهلة، ما كانش درجة عضلة صعبة سهلة. شوية حاجة بسيطة مش هتاخد مننا تلت ساعة بإذن الله. لارنجال إديما يعني إيه؟ لارنجال إديما يعني إيه؟ إديما عامة عبارة عن extracellular accumulation of water. فين يا دكتور؟ في الانترستيشال سبيس. سبيسيفيكلي فين؟ احنا بنتكلم هنا على اللارنجال إديما، يبقى في اللارنكس. حلو حلو. طيب لو جه لك سؤال في الامتحان قال لك الايتيولوجي بتاع اللارنجال إديما او النيوميريتك كوز بتاعت اللارنجال إديما، هي كلمة إديما بتتكون من كام حرف؟ 5 حروف. يبقى احنا عندنا 5 كوز: تروماتيك، انفلاماتري، نيوبلاستيك، بنزود عليهم الرجيك كوزز و سيستميك كوزز. طيب يا دكتور تروماتيك زي ايه؟ عندنا اياتروجينيك واحنا بنتيب العين ديورنج الانتوبيشن او ديورنج الاندوسكوب ولا حاجه الانجسكوب، يعني عملنا ايه؟ انجري وموضوع قلب بايديما. طب يا دكتور ايه كمان؟ قال لك في ميكانيكال انجري او ميكانيكال تروما، برانت تروما او فورن بادي. طب يا دكتور كيميكال زي الكروسيف او الراديوثيرابي. فاكر لما شرحنا الرينجل تروما؟ هو يعتبر نفس الكلام اللي اتقال هناك. طب يا دكتور انفلاماتوري زي ايه؟ قال لك اي اكيوت انفلاميشن سواء سبيسيفيك او نون سبيسيفيك. طب في حالات الكرونيك انفلاميشن يا دكتور قال لك عندنا حاجه اسمها الرينكي إديما. قلت لك ان الرينكي دي عباره عن سب ابيثيليال اسبيريشن. طيب او يا دكتور ككومبليكيشن من السراوندنج، ايه الحاجات اللي احنا خدناها في الان تي للكومبليكيشن بتاع الرينجل إديما؟ قلت لك الموضوع فيتال والعيان محتاج تراكوستومي وبتاع، البيريتونسيلس ابسس، البارافارنجال ابسس، الريتروفارنجال ابسس، السبمنتيبرال ابسس، اي حاجه من الحاجات اللي من الكومبليكيشنز بتاعتها الرينجر اديما. الكوينزي اللي هو البريتونسولار ابسس ممكن كنوع من انواع السبريد بتاع الانفكشن ككومبليكيشن، يعني العيان ده مانيفست بالرينجر اديما. ساعتها في الحاله دي بيبقى ده المين جول، يعني ان انا ايه؟ اسيف اللايف بتاعت البيشنت ده. طيب يا دكتور نيوبلاستيك زي ايه؟ قال لك اي تيومر سيلز ايه بتبستراكت الليمفاتيك درينج بتاع اللارنكس، تؤدي ان يحصل اكيوميليشن ترشيح بقى في ايه؟ في اللارنكس. طب يا دكتور الرجيك زي ايه؟ قال لك عندنا حاجات برايمري وحاجات سكندري. برايمري يا دكتور دايما في البرايمري لما بنعطل بنقول ايديوباثيك او هيريديتري يا دكتور، نتيجه ايه؟ نتيجه حاجه اسمها سي 1 استريز انزيم ديفيشنسي. مش مهم ايه ده، المهم تبقى عارف يعني عشان لو سالت فيها في الام سي كيو. طب يا دكتور سكندري زي ايه؟ قال لك ايديوسينكرسي او الرجي يعني عامه لشويه اكل. تمام. وفي ناس عندها حساسيه من الاسبرين وفي ناس عندها حساسيه من البنسلين. العيانين اللي عندهم حساسيه من البنسلين بنستخدم معاهم ازيثرومايسين او تتراسايكل. طب يا دكتور سيستمك يا دكتور زي ايه؟ قال لك عيان كاردياك، عيان رينال، عيان عنده هيباتيك فيلير. الراجل ده اساسا عنده يعني لو حد عنده زي هارت فيلير عنده ايه؟ جنرالايزد اديما في جسمه كله، فمش هتيجي على اللارنكس، يعني اكيد هيحصل فيه اديما هي كمان. كلينيكال بيكشر يا دكتور مشكله في اللارنكس، الراجل اللي عنده سترايدر في الاول بيبقى مايلد اون اكزيشن، ولما الاديما بتبقى بتشتد بيبقى ايه؟ سيفير اتريست. طب يا دكتور عنده هورسنس اوف فويس؟ عنده هورسنس اوف فويس طبعا. طب يا دكتور عنده سيمبتومز ثانيه؟ قال لك على حسب، لو عنده الرجي ولا حاجه مثلا هيبقى عنده سكين اتشنج، هيبقى عنده ريش، هيبقى عنده كونجكتيفايتس وما الى اخره، ممكن يبقى عنده راينوريا على حسب الالرجي يعني. طب يا دكتور الساينس قال لك في الاطفال تمام، هل الاديمه دي موجوده مينلي فين؟ موجوده في السب جلوتيك ليجون لان ده الناروست سبيس، وفي الادلت بتبقى موجوده مينلي في السوبرا جلوتيك ليجون. وقال لك ان لو الموضوع ده نتيجه كرونيك انفلاميشن يعني يوجوالي هيبقى ريتد للرينيكي اديما اللي هي السب ابيثيليال سبيس اللي قلنا عليها، اللي هي موجوده هتبقى مينلي الاديما موجوده في السب جلوتيك ليجون. طب يا دكتور اون اكزامينيشن قال لك هتجيب اللارنجوسكوب هتبص هتلاقي اديما سهل. التريتمنت بتاعنا يا دكتور عايزين حاجات تقلل الاديما. قال لك تقعد العين في سيتنج بوزيشن عشان ايه؟ ده النورمال بوزيشن بتاع اللي بيشغل الدرينج لفاتيك درينج، يعني زي نفس الكلام بتاع الساينوسايتس. عن الساينوسايتس عامة يعني لا يفضل ان هو يفضل نايم كتير لان الدرينج بتاع الحاجات دي مبيبقاش على الجرافيتي. تمام. والعين طبعا ايه؟ يستريح وورم دايت وفلويدز وما الى اخره، اوتو انهاليشن، ونديله انتي اديماتوس دراجز. هو ايه الدراجز اللي كانت بتقلل يا دكتور اديما؟ الاسترويد. المانيتول ده بنستخدمه في الانتراكرينال تنشن، مش عنده رينج اديما نديله مانيتول يعني. تمام. هو مش مستاهل دايوريتكس، فبنديله يا دكتور ستيرويدز بس بنديها له اي في عشان طبعا ايه؟ كومبليكيشنز الرينج الاديما يعني فيتال يعني. طب يا دكتور لو انا ايه ما لحقتش العيان في المرحله دي ما استجابش نعمل له تراكوستومي. تمام لحد ما الاديمه دي ايه؟ تهدى. بعد كده ايه؟ نقوم عاملين له ويننج يعني بنفطن العيان من التي تيوب اللي هي تراكوستومي تيوب يعني. زي ما الطفل بيتفطن كده يعني، مع كل شويه والدته بتفضل تدخله في اكل في اكل في اكل لحد ما الطفل ايه؟ يتفطن. طيب الدروس اللي انا بشرحها مش مهمه، ولكن هي ليست بايه؟ باهميه بقى الشابتر طبعا يعني، فهنعدي عليها بس كده بحيث ان احنا ايه؟ نبقى عارفين عشان ايه؟ وارد ان احنا نسال فيها برضه. يعني ايه لارنجوسيل يا دكتور؟ قال لك ده عباره عن دايلاتيشن يا دكتور فين؟ في اللارنجيال ساكيول. يا دكتور هو دايلاتيشن ده ممكن اكتب حاجه مكانها، ممكن تكتب هرنيشن عادي. طب يا دكتور هو ايه اللارنجيال ساكيول ده؟ ده الانتيريور بارت بتاع الفنتريكل اللي هي السبيس اللي ما بين الترو فوكال كورد والفولس فوكال كورد، هتبقى موجود عندكم في الصور. طب يا دكتور الانسنس بتاعنا دي مور كومن في الميل ولا في الفيميل؟ قال لك لا ده مور كومن في الاولد ايج ميلز. طب يا دكتور هل ليه في اوكيبيشن معين بيبقى كومن فيه الحاجات دي؟ كان في حاجه في الجراحه
اسمها البليونويدال ساينس. كان بيقول لك ان الجيب درايفرز او السواقين عامه مطرح القعده كتير، ففي السكرال ريجون بره سوبرفيشال بيجي لهم يعني ساينس، والموضوع بيقلب بابسس وبتاع. هنا نفس الكلام. هنا يا دكتور مين الراجل اللي بيستخدم حنجرته كتير؟ قال لك الجلاس بلورز والبلايرز بتوع ايه الوايند انسترومنتس، زي ايه الفلوت والترومبت والحاجات دي كلها. جلاس بلورز دي انتوا لو دخلتوا وكتبتوا على يوتيوب جلاس بلوينج هتلاقوا ان يعني هما بيبقى في تيوب ميتال كده كبيره بيتوصل بيها الازاز طبعا بعد ما بيسيح على درجات حراره عاليه كبيره، وبتشكل طبعا بتعمل اشكال طبعا جميله جدا جدا جدا. طبعا الحاجات دي كلها للاسف بتتعمل مانيوال، حاجات كتير منها بتتعمل مانيوال. لو انت عايز تطلع الشيب يبقى اللي هو ايه حاجه فعلا هاند كرافت دي يعني سبيشالي فور سامون يعني. بس ف دي برضو من الصناعات الاوكيبايرز بتوعها يعني ايه سسبتبل ان هم يحصل لهم رينج سيل. طب الايتيولوجي بتاعنا قال لك يا دكتور ده ريكارنت بلوينج هيؤدي ان الميوكوزا بتاعتي تبقى ويك لوز. تمام. ريبيتد اكسبيريشن اجينست ريزيستنس اللي هم العيانين بتوع الوايند انسترومنتس. يا دكتور انا دلوقتي بتنفس وفي ريزيستنس يا دكتور، ده هيؤدي الى زياده الانترال لارنجال بريشر، فيحصل ايه جرادوال اكسبانشن للساكيول، ده ساكيول يكبر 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 لحد ايه ما يحصل له ايه هيرنيشن، او الاوبننج بتاعت الساكيول دي حصل لها اوبستراكشن بتيومر، فبرضه ايه قعدت تكبر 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 لحد ما حصل هيرنيشن. تايبس عندنا اكسترنال، عندنا انترنال، عندنا كومبايند. الكومبايند ده الموست كومن بنسبه 50%، الاكسترنال ده 30%، الانترنال ده 20%. الاكسترنال ده يا دكتور قال لك ان الساك بيهرنيت ثرو ذا نيك تمام عن طريق الثايروهيد ممبرين. طب يا دكتور الانترنال قال لك ان الساك بيفضل موجود في اللارنكس، موجود جوه الفنتركل يعني، بس يعني بتكبر يعني الساك موجود جوه الفنتركل، في سيستم موجود جوه الفنتركل ولكنه ايه كبير في الحجم، ولكن هو ستيل جوه يعني ما عملش هرنيشن بره النيك، ما عملش هرنيشن قصدي بره اللارنكس يعني. تمام. ويا دكتور كومبايند ده في الاغلب ده الموست كومن برزنتيشن بتاعنا. طب السيمتومز قال لك لو سمول هيبقى الموضوع اسيمتوماتيك. طب يا دكتور لو لارج قال لك على حسب مكانه فين. لو هو اكسترنال يا دكتور ده هيبقى نيك سويلنج. تمام. قال لك يا دكتور ده السويلنج ده هيبان يا دكتور لما اجي العين يجي يكح او يحزق او ينفخ يا دكتور، اي حاجه تزود الانترالينجر بريشر هتخلي ايه السيست ده يتحرك، يعني ده فلاكتونت اون ايه اون بلوينج او اون كافينج. طب يا دكتور لو انترنال قال لك الراجل ده هيبقى عنده حاجه جوه، حاجه يعني العين اللي عنده لارنجال اديما بتضغط على الاستراكشرز جوه، طب العين اللي عنده سيست جوه هيضغط على الاستراكشرز جوه برضه، العين ده هيبقى بيجي بسترايدر وهورسنس اوف فويس. وبالنسبه للفرنكس قال لك لو الساك ضغط عليها ممكن عندي بريزنت بايه بديسفيجن. طب بالنسبه للساينز بتاعتنا قال لك يا دكتور على حسب، لو ده اكسترنال رينج سيل هلاقيه يونيلاترال سيستيك اكسبانشن موجود عند الليفل بتاع ايه بتاع الممبرين اللي هو بيبالج منه اللي هو كان اسمه الثايروهيد ممبرين. قلنا يا دكتور ده بيبقى كومبريسبل، يعني انا لو ضغطت عليه هيرجع مكانه جوه، وبيزيد بالفازالفا مانوفر، بيزيد بالكافينج، بيزيد بالبلوينج، بيزيد باي حاجه تزود الانترا لارنجال بريشر. طب يا دكتور السويلنج ده لو انترنال هيبقى برضه يونيلاترال سيستيك اكسبانشن ولكن موجود جوه اللارنكس ما بين الترو فوكال كورد والفورس فوكال كورد، الحته اللي كان اسمها فنتريكل او فيستيبيول، بالاماره كنا مسمين الفورس فوكال كورد فيستيبولار ميمبرين. هل الترو فوكال كورد نفتكر مع بعض، هل الترو فوكال كورد ده كان لونه ايه؟ كان لونه وايتش. طب يا دكتور هو كان ليه ليمفاتيك درينج ولا مش ليمفاتيك درينج؟ قال لك لا ده ملوش ليمفاتيك درينج، عشان كده حتى ايه الجلوتيك كارسينوما كانت عندها احسن بروجنوزس، كان 5 years سرفايفل ريت بتاعها بيوصل ل 85% ساعات بيعديه كمان. طيب كومبليكيشنز العام بتاع اللارنجوسيل يا دكتور ده سيست لو حصل له انفكشن تمام هيقلب بايه اللارنجو بايوسيل. انفستيجيشنز بنعمل سي تي ما بنطلبش اكس راي، في الاغلب بنلاقي ايه ساك مليان هواء. طب يا دكتور التريتمنت بتاعنا قال لك على حسب، لو انترنال لارنجوسيل بنخش نشيله بمنظار طبعا، انما لو اكسترنال بنعمل ايه لارنجو فيشر من بره وايه وبنشيل السيست اللي موجود ده. سهله هم الدرسين دول ما فيهمش حاجه، هم شويه كلام ايه يعني تشطيب زي ما بنقول كده. طب يا دكتور بالنسبه للسترايدر، يعني ايه سترايدر يا دكتور؟ انت قلت لنا قبل كده يا دكتور عباره عن noisy and difficult بريزنج. انا مش هعصب نفسي واقول لكم ان انا قلت لكم قبل كده في الاسترايدر، قلت لكم ان انا لما جيت شرحت لكم السيمتوماتولوجي بتاعه شرحت السيمتوم مش السيمتوماتولوجي، لما شرحت السيمتومز بتاعه اللارنكس قلت لكم اول حاجه عندنا هورسنس اوف فويس، وبعد كده تاني حاجه عندنا سترايدر، قلت لك في انسبيراتوري في اكسبيراتوري في بايفيزيك، هنقول الكلام ده كله تاني دلوقتي. قلت لك ان انت في ديفينيشن السترايدر يا تكتب لي نويزي بريزنج يا تكتب لي قصدي بارشال اوبستراكشن يا ما تكتبش اوبستراكشن اصلا. noisy and difficult breathing due to partial obstruction، لان لو الاوبستراكشن كومبليت انت مش هتسمع صوت اساسا والعيان مش هيكون بيتنفس. تمام. طيب للسترايدر يا دكتور عندنا اسبيراتوري، عندنا اكسبيراتوري، عندنا باي فيزيك. الباي فيزيك ده كلنا عارفينه بيحصل في حاله السوبرا جلوتيك والتراكيه. تمام. عباره عن سترايدر بسمع فين في الانسبيريشن والاكسبيريشن. طب يا دكتور الاكسبيراتوري
بتسمعه في حالات البرونكيال اوبستراكشن، والعين ده هيبقى برضو اسوشيتد معاه ويز. طب يا دكتور عين الانسبيراتوري سترايدور هل لازم المشكله تبقى في اللارنكس؟ قال لك لا، طب ما هو انا عندي ريسبيراتوري تراكت. هو انت بتتنفس منين؟ انت بتتنفس من اللارنكس دايركت، هو مش الهواء بيخش في النيزو، في النيزو فارنكس عند حضرتك، وبعد كده بيعدي على الاورو فارنكس، بعد كده بينزل لارنجو فارنكس. يعني مش الهواء ده حضرتك بيعدي، يعني بيعدي على الابر ريسبيراتوري تراكت ده، هو الابر ريسبيراتوري تراكت بيبدا منين؟ ما انت بتتنفس من مناخيرك في الاول. يعني انت يا دكتور لو عندك فيه اوبستراكشن اباف الليفل بتاع الفارنكس بتاع اللارنكس قصدي انا اسف، ممكن يبقى في النيزو فارنكس، ممكن يبقى في الاورو فارنكس. طب يا دكتور افرق ازاي ما بين الانسبيراتوري سترايدور بتاع الليفل اللي هو اباف اللارنكس والليفل بتاع اللارنكس اللي هو السوبر جلوتيك او سوبرا جلوتيك او جلوتيك يعني ايا كان؟ قال لك بنفرق بينهم حاجه واحده بس، البيتش بتاعت الاسترايدور. قال لك ده ايه؟ بتبقى لو بيتش لو الاوبستراكشن اباف اللارنكس، لو الاوبستراكشن عند الليفل بتاع اللارنكس تبقى ايه؟ هاي بيتش. طب احنا بنفرق ازاي في الحقيقه؟ احنا نين لايف ما بنفرقش، احنا نين لايف بنخش بمنظار وبنبص. تمام. طب يا دكتور كلينيكال بيكشر بتاعت الاير اوبستراكشن، عين الاير اوبستراكشن ده هيجي بيشتكي من ايه؟ هيجي بيشتكي من سترايدو، يا سبحان الله. هيجي بيشتكي من ايه تاني؟ هيجي بيشتكي من سويتنج، من بالور، من نيرفسنس، هيجي بيشتكي من ديزنيا، انكريزد ورك بتاع بريزنج بتاع الاكسسوري ماسلز. ممكن لو طفل عنده اكيوت اوبجريتايتس يجي بالترايبود بوزيشن، ممكن يجي بير هانجر، اوبن ماوس، اوبليجاتوري ماوس بريزر. طب يا دكتور ممكن يجي بهايبوكسيا، يجي بهايبوكسيا. الهايبوكسيا دي هتمانيفست سيستميكلي بايه؟ الراجل ده يخش في اريزميا يا دكتور، يقلب بتاكي كارديا، يخش في هارت فيلير، يخش في سيستميك بالمونري هايبرتنشن، مره واحده يجي له ايه؟ صدن اسيستول اللي هو صدن ديس. وطبعا لو الموضوع قلب بريسبيراتوري ديستريس الراجل ده يخش في ايه؟ ساينوزيس لو الاوبستراكشن ما عملنالوش ريليف بسرعه، او لحقنا العيان بتراكوستوم على الاقل دي يعني. طب ايه هي الكوزز بتاعت اللارنجال اوبستراكشن؟ كلمه كاتنيم او كاتينم زي ما الدكاتره زمان اللي علمونا وسهلوا لنا الطريق ان احنا نعلمكم، كانوا بيقولوا لنا يعني السي يا دكتور كونجينيتال، اي كونجينيتال انومالي في اللارنكس يعمل لارنجال اوبستراكشن. طب يا دكتور تروماتيك، اي لارنجال تيومر في اللارنكس تعمل لارنجال اوبستراكشن. يا دكتور ده سهل قوي كده. طب انفلاماتوري، اي انفلاميشن في اللارنكس خصوصا في الاطفال يعمل لارنجال اوبستراكشن. احنا هنفضل ماشيين كده، والله هنفضل ماشيين كده. طب نيوبلاستيك، اي تايب اوف تيومر في اللارنكس يعمل لارنجال اوبستراكشن، بناين بقى سواء المالتيبل بابيلوما ومالجنانت كارسينوما. احنا قلنا ان السنجل بابيلوما رير قوي ان هي تعمل سترايدور لان هي بتبقى سنجل وسمول ان سايز وما الى اخره، ولكن المالتيبل بابيلوما بتبقى يعني مالتيبل من اسمها، فطبيعي ان هي ايه؟ تبقى قافله اللارنجال اندت يعني اكتر. طيب ميسيلينيوس يا دكتور، اي حاجه مش اي حاجه ميسيلينيوس، ما هنا الموضوع بيختلف. قال لك باراليسيس، اللارنجال باراليسيس واللارنجيزمال ستيريتورال زي ما قلنا عليه، اللي هو كان عباره عن نيكوتورنال اتاكس، وبعد كده قلنا اللي هو بعد كده ياخد ديب بريزنج، بعد كده يرجع نورمال بريزنج تاني، الواد اللي كنا بنرمي ميه ساقعه على وشه. طب يا دكتور في حالات الاديمه، قال لك اللارنجال اديما والكوز بتاعت اللارنجال اديما اللي هم كانوا 5 كوزز: تروماتيك، انفورماتيك، نيوبلاستيك، والالرجي والسيستميك. وقالك عيان اللارنجوسيل سواء انترنال او كومبايند لارنجوسيل، لان عيان الاكسترنال ده هيبريزنت بسويلنج بره النك، السويلنج ده بره النك فمش ضاغط من جوه. يعني عيان الاكسترنال لارنجوسيل ده مش هيبريزنت بسترايدور، عيان الانترنال عشان بيضغط جوه، وعيان الكومبايند عشان عباره عن انترنال واكسترنال هو اللي هيبريزنت بايه؟ بسترايدور. الموضوع بسيط ان شاء الله، الموضوع بسيط. طيب يا دكتور انا دلوقتي ده كده الليفل بتاع الفلارنكس. طب يا دكتور ايه هي الاسباب بتاعت السوبرا لارنجيال اوبستراكشن؟ قال لك كمان جميل سهل، قال لك نيزو فارنجيال تيومر لارج ان سايز. طب يعني هيقفل النيزو فارنكس، هيقفل الايروي. اورو فارنجيال تيومر يا دكتور يقفل الموضوع، كلام جميل. ريترو فارنجيال ابسس يا دكتور. يبقى احنا هنسمي ايه اسباب السوبرا لارنجيال اوبستراكشن؟ هم فارنجيال كوزز كلها، نيزو فارنجيال، اورو فارنجيال، ريترو فارنجيال. كلام جميل كلام جميل. طب الكوزز بتاعت الانفرا لارنجيال، تعالى بقى ننزل كده ايه. احنا بعد اللارنكس عندنا ايه؟ عندنا النك، بعد كده عندنا الشيست، بقى النك بعد كده السيست، بعد كده الشيست. تخيل انا عندي في النك عندي انلارجد ليمف نود. انا دلوقتي بشرح الكوز بتاعت الانفرانجيال اوبستراكشن. عندي انلارجد ليمف نود، عندي تيومر، عندي جويتر، عندي ابسس في النك. هل مش الحاجات دي كلها هتعمل لي انفرانجيال اوبستراكشن؟ هقول لك اه. طب الشيست، انا عندي ماس في الشيست عملت لي حاجه اسمها ميدياستاينال سندروم، عندي ريتروسترنال جويتر، عندي سويلنج في الساينس، تمام، عندي انلارجد ميدياستاينال ليمف نود، عندي انلارجد تيومر موجود في الشيست. مش الحاجات دي كلها هتعمل لي انفرنجال اوبستراكشن على مستوى الشيست؟ هقول لك اه. طب يا دكتور اللي انا عايزك تطلع بيه من الدرس ده كوز اوف سترايدور ان انفانتس اند تشيلدرن. كاتينم برضه يا دكتور، كونجينيتال اول كوزز. طب يا دكتور تروماتيك، كل الكوزز برضه بتاعته تروما، سبيشال الفورم بدل ان هو مور كومن في التشيلدرن. انفلاماتوري
الاكيوت لارنجايتس مين الاكيوت ابيجلوتايتس قلنا عشان مهم جدا. يا دكتور نيوبلاستيك قلنا المالتيبل بابيلوما. ميسيلينيوس يا دكتور قلنا عندنا حاجه اسمها لانجيزوما ستيرديوس لان احنا قلنا ان هي ايه مور كومن في التشيلدرن. طيب شفتوا الموضوع بسيط ازاي؟ الموضوع بسيط. هقول لكم شويه تشطيبات والله ما فيهاش حاجه فعلا يعني. تمام تمام. انا اصلا يعني لما كنت مكانكم الحاجات دي ما كنتش بذاكرها اصلا، والله ما كنت بذاكرها بجد، لان كان الاسم عنيف شويه فكان بيدخل كل حاجه في الامتحان، فما بيبقاش عندك وقت يعني الحاجات دي كلها، خصوصا يعني نظام المديولز وما الى اخره. فكان يعني في مواد كتير قوي داخله في الامتحان، فانت ما عندكش القدره ان انت ايه تمانج يعني الموضوع ده كله، ولو عندك يعني الله يعينك. هارسنس اوف فويس يعني الديفينيشن بتاعها عباره عن لو بيتشد راف فويس نتيجه افكشن بتاع الفوكال كوردز او كومبريشن على الفوكال كوردز. مش لازم تبقى الفوكال كوردز اتضربت، بس لازم يبقى في حاجه اثرت عليه، يعني فاهمين قصدي؟ اثرت عليه سواء بايديما بسويلنج بكونجيشن في تيومر في نوديول في بوليب وما الى اخره في ليكوبليكيا. هو ايه النورمال فيسيولوجي بتاعت الفوكال كوردز؟ قال لك الفايبريشن بتاع الفوكال كوردز ده بنحتاجه حاجتين. قال لك في عندنا approximation of الكوردز والتنشن بتاع الكوردز. الابروكسيميشن هم يقربوا من بعض، والتنشن ده بيتحكم لنا في البيتش بتاعت الفويس. طب اللي بيتحكم لنا اللي هو صوتك رفيع ولا صوتك تخين؟ طب اللي بيتحكم لنا في الفوليوم يا دكتور قال لك ده الاير بريشر اللي ديفلوبد باي اللنج، الصوت عالي ولا الصوت واطي. طيب الاتيولوجي يا دكتور او الجزء بتاع تورسون فويس نفس الكلام يا دكتور، كاتنيم او كاتينم. كونجينيتال قال لك اي كونجينيتال ديز بيأثر على الفوكال كورد، الكونجينيتال ويب، ولكن السب جلوتيك ستينوزيس ما كانش بيأثر على الفوكال كورد فما بيعملش هورسنس اوف فويس. اكتب هنا معلش اكتب كونجينيتال سب جلوتيك ستينوزيس does not cause هورسنس اوف فويس. الكونجينيتال ويب هو اللي بيعمل هورسنس اوف فويس. تمام تمام. والكونجينيتال باراليسيس برضه سواء يونيلاترال او بايلاترال. طيب تروماتيك يا دكتور كل التايبز بتاعت التروما، انفلاميشن وكل التايبز بتاعت الانفلاميشن. نيوبلاستيك تفتكر لو سوبر جلوتيك تيومر هيعمل هورسنس اوف فويس؟ وارد لو نزل تحت لو عمل سبريد. طب لو سب جلوتيك وارد لو عمل سبريد ابوردز. لكن ايه اللي اكيد ان هو هيعمل هورسنس اوف فويس؟ الجلوتيك كارسينوما. الكانسر اللي في الجلوتيك ريجن يا دكتور ده حتى كان البروجنوزس بتاعه 85% على 5 يير سرفايفل ريت 85%. تمام لان الايرليست سيمتوم بتاعته هورسنس اوف فويس، فالعيان بيطلع يجري على الدكتور على طول طول. وكان الليمفاتيك سبريد بتاعه ليت، وكان علاجها في الاغلب لو تي 1 بنعمل له كوردكتومي، ولو تي 2 بنعمل له كوردكتومي بنعمل له بارشال لارنجكتومي اسف. طيب ميسيلينيوس نفس الكلام. باراليسيس يا دكتور لارنجال باراليسيس لو في فيكسيشن في الكليكو اريتينويد جوينت، او في عنده مايسينيا جريفز، عنده ايه ويكنس في الماسلز، او المحاطه بالفوكال كورد يعني، فالفوكال كورد فايبريشن بتاعه مش هيبقى قد كده فهيبقى متاثر طبعا. ديما يا دكتور لارنجال ديما الكوز بتاعتها لارنجوسيل قلنا ايه الانترنال ويك كومبايند، وعيدها تاني لان الاكسترنال ده سويلنج اوتسايد ذا نيك تمام، فمش ضاغط على النك من جوه، ولكن الانترنال ده ما خرجش ما حصلوش هيرنيشن فهو ما زال جوه النك فضغط على الاستراكشرز اناتوميكلي انسايد. والكومبايند لارنجوسيل ده عباره عن انترنال واكسترنال، فطبيعي هيبقى فيه جزء عامل بريشر انسايد ذا نيك. الاوبريشنز بتاعت اللانكس يا دكتور، واخر حاجه معانا في شابتر اللانكس. هو تعالى بس انا في حاجه ثانيه كنت عايز اقولها. في حاجه اسمها افونيا ده عباره عن كومبليت فويس لوس. في حاجه اسمها ديسفونيا يعني الشخص ده نبره صوته اتغيرت عن العادي. في حاجه اسمها ديسوديا تمام، يعني الشخص ده لما بيجي يعني اشرح لكم ازاي. انت حضرتك لما بتيجي تغني او لما بتيجي تغني بتسرسع صوتك كده، بتعمل حاجه غريبه في صوتك. هو هنا نفس الكلام بس ده باثولوجيكال يعني. حاجه اسمها فوناسيزيا عباره عن ايه؟ بتحس ان انت ريقك ناشف دايما، صوتك دايما مرهق تمام، حاسس ان في ماس في اللاركس عندك، على الرغم ان انت صوتك طبيعي عادي وما الى اخره، ولكن انت ايه مرهق، صوتك مرهق دايما حاسس ان في نشفان، حاسس ان في حاجه اسمها جلوباس يعني تمام. كان في حاجه خدناها في الفارنكس اسمها جلوباس هيستيريكس تمام. هي دي تمام. طيب اوبريشنز بتاعت اللارنكس يا دكتور عندنا حاجه اسمها لارنجو فيشر. يعني ايه لارنجو فيشر؟ قال لك انت بتفتح بتعمل سبليتنج للثيرويد كارتريج في الميد لاين عشان تخش على ايه؟ على اللارنكس. الانديكيشنز بتاعتها كونجنتال يا دكتور، حالات اللارنجال ستينوزس والسيك ويب لو سيفير يعني اكتب في السيفير كيسز جنبها في السيفير لارنجال ستينوزس او سيفير ايه؟ سيك كونجنتال ويب تمام. وفي السيفير برضه لارنجال سب جلوتيك ستينوزس. طب يا دكتور تروماتيك في حالات ايه؟ في حالات الميكانيكال تروما لو عندي ديسبليسد لارنجال كارتريج لازم اعمل لارنجو فيشر، افتح اصلح اللارنجال فريم ورك واعمل ريدكشن للكارتريج وبعد كده اقفل بقى في لايرز واقفل بعد كده الاكسترنال ووند ده. في حاله النيوبلازم لو عندي بناين تيومر ده لارج وعامل كومبريشن، ويك ابروتش دي حالات الكوردكتومي في المالجنسي، وفي حالات طبعا اللارنجوسيل لو هو اسمه ايه ده اكسترنال بنعمل لارنجو فيشر. اكتب اكسترنال لارنجوسيل، مش لان ما تسيبهاش لارنجوسيل بس، لان الانترنال بتشات باندوسكوب او ليزر، انما الاكسترنال لازم لارنجو فيشر. طب عارفها حالات اللارنجوتومي يا دكتور، هو يعني ايه لارنجوتومي؟
ليها اسم تاني اسمه كريكو ثايرويدوتومي. يا دكتور يعني انا بعمل فتحه، تمام، بعمل فتحه يا دكتور فين؟ بعمل فتحه في اللارنكس عن طريق حاجه اسمها ايه؟ اسمها الكريكو ثايرويد ممبرين، عشان كده اسمها تاني كريكو ثايرويدوتومي. تمام. اوبننج ان اللارنكس ثرو الكريكو ثايرويد ممبرين. الانديكيشنز بتاعتها يا دكتور سادن لارنجال اوبستراكشن من غير افيزابل فاسيلتيز ليه تراكوستومي. يعني ايه؟ يعني انت حضرتك مره واحده قاعد في الاستقبال، جالك عيان عنده سيفير سترايدر، وانت ما عندكش في حاجه اسمها تراكيوستومي كيت. تمام. لو اتفرجوا على مسلسلات اجنبيه بره هتلاقي يقول لك ايه؟ هات لي تراكيوستومي كيت. تمام. ايرجنت يعني الحاجات دي المفروض انها تبقى موجوده بيت سايد، ولكن ايه؟ نفترض ان هي مش موجوده، فبتضطر ان انت تعمل للعين الفتحه في اللارنكس عن طريق الكيكوثايرويد ممبرين. تمام. طب ايه مشكلتها يا دكتور؟ ان هي لو قعدت اكتر من 24 ساعه، تمام، انا فتحت يا دكتور في كارتريدج، فهتعمل بيريكوندرايتس للكريكويد كارتريدج، فالعين يخش في سب جلوتيك ستينوزس. تمام. فانت تعملها، تمام، والمفروض العيان في اقل من 24 ساعه، الجايد لاينز بتقول لك اقل من 8 ل 12 ساعه، تمام، بيكون العيان ده انت ايه؟ جبت له تراكوستومي تيوب وركبتها له عوضا عن اللارنجوتومي اللي انت عاملها دي. يعني اللارنجوتومي دي بنلحق بيها العيان اللي احنا المفروض نلحقه بالتراكوستومي. فاهمين قصدي؟ بس احنا كده خلصنا شابتر اللارنكس. ان شاء الله فاضل لنا تركية برضو مش هتاخد تلت ساعة، 25 دقيقة او كتير المرة الجاية بإذن الله. الحصة اللي انا لسه مخلص شرحها دي انا مش شايف ان هي حصة مهمة، ولكن انا برضه هقول لكم تذاكروها عادي جدا، وارد جدا ان انتوا تسيروا فيها في الامتحان سواء ام سي كيو او نظري. القسم بيحب يسأل في حاجات كتير، حاجات غريبة، فما تعاتبوش عليه يعني، ذاكروا خلاص وايه، وسلموا امركم لله. تشوفوا الشغل خير ان شاء الله. انا اسف طبعا وانا بتكلم بسرعة، وبدأت ألاحظ الموضوع ده مؤخرا بعد ما فاضل الفيديو ويبقى خلصت تسجيل الكورس. فلو في أي حاجة أنا شرحتها حسيت إن أنا كروتها، حسيت إن أنا ما شرحتهاش كويس، كلنا بنغلط، أنا ما عنديش مشكلة. أي حد يبعتلي في أي وقت من الأوقات هبعت لكم ريكوردز بأي حاجة أنتوا عايزين نعيش شرحها تاني، أبعت لكم صور ليها نشرح فيها أكتر، نستفيد فيها أكتر. أنا ما عنديش أي مشكلة، أنا تحت أمركم في أي وقت. انتوا كلكم يعني زي اخواتي الصغيرين. بس اشوفكم بخير ان شاء الله.